بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة، محاضرتنا الفصل السابع Centrifugal Flow Compressors، ضواغط الجريان القطرية. عادة تستخدم هذه الضواغط في المحركات التوربينية الغازية ذات نسبة الضغط الواقع نسبيا 1:8، وماس فلو ريت قليل نسبيا. وكانت تستخدم في المحركات التوربينية الغازية فيما مضى بكثرة لحين دخول الضواغط المحورية في نهاية الخمسينيات وبداية الستينيات من القرن الماضي. على كل حال، لغرض في الشكل هذا لغرض زيادة نسبة الضغط فنرى 2 impellers على التتابع، ولغرض زيادة الماس فلو ريت نرى impeller ذات وجهين، فكلا الوجهين يعطي نفس نسبة الضغط، فبالتالي نحصل على ماس فلو ريت ضعف ما نحصله من impeller ذات وجه واحد. هذا يمثل مقطع جانبي للإمبلر، وهذا هو الغطاء الذي يغطي وجه الإمبلر ويسمى شراود، وهذا هو ما يسمى حب. هنا مقطع الدخول إلى الهواء، هذا هو مقطع الدخول الهواء ويسمى impeller I. هذا هو جذر impeller I، وهذا هو التب impeller I. والكثير من حساباتنا نأخذها بالمين راديوس. ابتداء من هذه النقطة من impeller I تب انتهاء بالimpeller تب، ستكون أما مغطاة بالشراود مع وجود خلوص، أو أن يكون الشراود مثبتا ويدور مع الإمبلر، ولكل فوائده ومساوئ. للكتل الكبيرة لا يمكن استخدام شراود ثابت وفتت ويلدد، ولكن للكتل الصغيرة ممكن، أو for small impellers ممكن نستخدم النوع ذو شراود الثابت. هذا يمثل إجراء الانضغاط على مخطط temperature entropy. وكما أسلفنا هنالك رسمان على مخطط واحد لغرض السهولة والمقارنة. ابتداء يدخل الهواء إلى impeller I ضغط O1، وينضغط إلى الضغط O2 عنده impeller tip طرف الدفاعة، ثم خلال ما نسميه بالديفيوزر أو جسم الإمبلر، والذي هو دائما على شكل قوقعة الحلزون فويلت،
هذا هو الديفيوزرز، ويتكون من مجموعة من القنوات على شكل ديفيوزر، مساحة متسعة محيطة بالإمبيلر. طبيعة نتيجة للتشكيل هذا الشكل يشبه النصل ذيل، وتحدث بسبب الاحتكاك خسارة، لأنه في منطقة الديفيوزر والتي هي مجموعة من القنوات على شكل مباشر، في منطقة الديفيوزر لا توجد إضافة للشغل ولا توجد إضافة أو طرح للحرارة، ولكن يوجد احتكاك، وبالتالي stagnation pressure at the exit of the diffuser is always less than the stagnation pressure at impeller tip. هذا الرسم يمثل مثلث السرعة عند الدخول إلى الإمبيلر ومثلث السرعة عند الخروج من الإمبيلر. في حالة كون السرعة قطرية فيؤخذ بهذا الرسم، أما إذا كانت السرعة لها زاوية مع المحيط، هنا الزاوية، هذه الزاوية هنا، وهذه الزاوية الفتو، وهذا الرسم احتساب الزوايا يخالف الرسم الذي أخذناه للأكسيال كومبرسور. على كل، دائما ولغرض تبسيط التصميم والحسابات نأخذ سرعة الدخول to the impeller I، نأخذها محورية وزاويتها مع المماس تكون صفر، ثيتا 1 يساوي صفر، وبالتالي لا توجد ورل أي مركبة محورية للسرعة المطلقة، تنطبق السرعة المطلقة على السرعة المحورية. وواضح أن مربع هذين الضلعين يساوي مربع السرعة النسبية. هنا نتيجة للدوران كما موضح، ونتيجة لكون الهواء المحصور بالقناة بين الريش يحمل زخم لأن لديه كتلة، فبالتالي نتوقع أن جزيئات الهواء ترتص، هنا يحدث رص، تراصف، ولذلك تسمى هذه pressure side، منطقة الضغط أو جانب الضغط من الريشة أو النصل. والجهة المقابلة في القناة يحدث نوع من التفريغ فنسميه section side، منطقة التخلف أو جانب التخلخل. فلذلك دقائق الهواء أو جزيئات الهواء تتخلف عن السرعة المحيطية بمقدار ما، فدائما عند طرف الريشة تكون سرعة الهواء المماسية viral velocity component أقل من سرعة الدوران عند الإمبيلر تيب، ويسمى هذا بعامل الانزلاق slip factor. أبسط معادلة ممكن
أن تفيدنا في احتساب السليب فاكتور هي المعادلة للعالم ستانس في منتصف القرن الماضي، وكما موضح حيث أن هو عدد الفينز أو ريش الإمبلر. يهمنا هنا حساب الشغل والبريشر ريشيو. theoretical torque العزم النظري يساوي طبعا unit mass flow يساوي المومنتم في نصف القطر، وحيث أن unit mass flow أي أن الإمداد واحد 3، إذن يساوي CW2 R2 هو نصف قطر إمبلر تب، و CW2 مركبة السرعة المماسية وإذا theoretical work done for unit mass flow rate يساوي أوميجا تي ويساوي أوميجا CWR، وR أوميجا هي السرعة المحيطية U. وحيث أن السرعة المماسية وهي مركبة السرعة المطلقة المماسية لطرف الدفاعة تتخلف عن السرعة المحيطية بنسبة ما، فممكن أن نعوض عن المعادلة 7-8 في 7-8 بدلالة سليب فاكتور ونحصل على المعادلة 7-6. هنا أهملنا تأثير السرعة المماسية في الدخول إلى إمبلر I، وأذكركم أن عملي وحساباتي R1 R2 R1 هو mean radius I mean radius، وهنا لا يوجد سرعة مماسية للسرعة المطلقة، السرعة المماسية تساوي 0. أيضا ولغرض أن نأخذ بنظر الاعتبار الخسارة الاحتكاك الأخرى، فيساوي الشغل specific work العامل ساي في سيجما، والساي هنا الباور انبوت فاكتور، ويكون أكبر من 1. أما الستيب فاكتور يكون أقل من 1، ولا يمكن أن نعتقد أن كلاهما يشطب الآخر يلغي الآخر، وموجود تقريبا قريب السيجما قريبا من 0.9، أما الساي تتراوح تنتهي كما هو مكتوب أمامك 1.035 إلى 1.04. كذلك يحسب الشغل من معادلة الطاقة للجريان المستقر ويساوي CBTO3 minus TO1. إذن بتساوي طرفي المعادلة 11 و10 تكون الزيادة للستاجنيشن بريشر هو الشغل النوعي على CP air specific heat at constant pressure. إذن من هاتين المعادلتين أو من المعادلة 17 ممكن أن نجد البريشر ريشيو بدلالة أما temperature increase أو السرعة المحيطية، ونرى من المعادلة 7-3 for isentropic compression أن نسبة الضغط تساوي، هذا هو TO3
إلى TO1 مثلا، هذا هو TO3 داش إلى TO3. طبيعة الحال الكفاءة تساوي TO31 داش إلى TO31 كما هو مدون في المعادلة 14. وبترتيب المعادلة نحصل على نسبة الضغط بدلالة كفاءة باور فاكتور، باور انبوت فاكتور، ستيب فاكتور، وروتيشن سبيد، واير سبيسيفيك هيت at constant pressure، والستاجنيشن بروجر. معادلة 17 جدا مهمة. أشكال تقوس نصول أو ريش الدفاعة تكون مختلفة. أفضلها من ناحية ميكانيكية هي التي على شكل نصف قطري أو نسميها قطري شعاعي، بسبب أنه بفعل القوى الطاردة المركزية تكون القوى أو الإجهادات الطاردة المركزية تكون قليلة، ومعدن الريشة يتحمل هذه الإجهادات بصورة جيدة، لأنها تكون عمودية على مساحة المقطع. ولكن من ناحية الأداء فالنوع المرسوم أمامك اللي هو الباكورد هو أفضل لأسباب، لأنه يعطي نسبة ضغط أعلى من النوع الآخر اللي هو الفورورد. طيب، وكما مذكور أمامك أنه الزاوية بيته، هذه الزاوية تتراوح بين 30 إلى 40 درجة. أرجو أن لا يلتبس على الطالب ترميز الزوايا. نرجع قليلا. اعتبرنا هذه ألفا، إذن مع العمود أو مع المحور هي بيت حسب التحليل. إذن هذه ألفا وهذه بيتا، ونحن نتكلم عن السرعة النسبية. وإحنا قلنا أن الديفيوزر هو ما طبيعة عمله الذي يسبب نقصان في السرعة وزيادة بالضغط الاستاتيكي، فنسميه الديفيوزر. وهنالك أنواع من الضواغط التي ليس لها فينز فتسمى فينلس ديفيوزر، وتعتمد في زيادة الضغط الاستاتيكي مرة أخرى على شكل الجسم المحيط الذي يشبه جسم قوقعة الحلزونة، أو كما أسلفنا من الأنواع المتقدمة يوجد جسم يحيط بالانفلاب يسمى هذا عمل الديفيوزر، فلذلك يسمى الديفيوزر. نلاحظ في هذه المنطقة الصغيرة التي هي مليمين 3 مليمات حسب التصميم تسمى المنطقة الحلقية الخالية من البانلس
سبيس، المساحة الحلقية الخالية من الريشة، هكذا. مساحة ابتداء من هذا المقطع وانتهاء في هذا المقطع. يمكن للمصمم أن يجد المقطع مع الزاوية ثيتا، هذه الزاوية ثيتا، من صفر إلى قريب 360 تساوي فوليوم فلوريد زاوية قطرية 2 باي في عامل ما في متوسط نصف القطر عن المركز. متوسط، هذا هو المتوسط، نصف القطر عن المركز. وقلنا هذا الثابت K هو CWR يساوي كونستانت أو يساوي K هنا، بمعنى أنه هذه الكمية CWR ابتداء من طرف الدفاعة انفلاتد ونحن إلى نهاية الديفيوزر أو جسم الحلزون، تبقى هذه الكمية ثابتة، أي مع زيادة نصف القطر لابد أن CW تقل. هنا هذا المقطع الجانبي حسب التصميم كما موجود over hang volute symmetric volume، واعتمادا على مقدار النشر المطلوب وتوفر المساحة لجسم الطوقة. إلى هنا تنتهي المحاضرة. شكرا لإصغائكم وعذرا على الإطالة، وأتمنى أن تنظروا بجدية إلى الأمثلة المطروحة، علما أن الأمثلة المطروحة مستقاة من عدة مصادر، وهنالك مثال تصميمي طويل نسبيا، بمعنى أنه هذا المثال لا يمكن أن يأتي في الامتحان كما هو، وإنما هذا المثال هو لشرح كيفية حل المسألة والحصول على ما هو مطلوب لأغراض تصميمية، والذي يأتي في الامتحان يكون إن شاء الله أبسط بكثير. شكرا جزيلا أعزائي.